السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 3 بالنسبه لا جيستيون فينانسيير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي بارامتر دون بروجي دانفستيسمون. قبل ما نشوفوا اشنو هما لي كاركتير باش نديروا واحد لو شوا دانفستيسمون، خاصنا اولا نعرفوا هاد لي بارامتر دو بروجي دانفستيسمون باش ابخي نكونوا ان شاء الله غاديين مزيان. سي بون، يعني اليوم ان شاء الله غادي نبداو بالبارامتر. اشنو هما لي بارامتر؟ يعني البروبليم دانفستيسمون revient de sélectionner des projets. يعني واش ندير le projet A ولا ندير le projet B en comparant le coût d'investissement، يعني l'investissement initial، يعني شحال الفلوس غادي ندير لهم l'investissement، وشنو هو غادي يرجع ليا في الاخر، يعني كي بو رابورتي شنو غادي يرجع ليا اللي كيتسمى لي غان فيتور اسبيري، يعني شحال غادي نربح انا في هذا المشروع. La connaissance des flux est indispensable à la préparation des décisions. يعني كاين بزاف لي بارامتر اللي كنستعملوهم باش نقدروا نديروا واحد لو شوا دانفستيسمون. من بين هاد لي بارامتر لو كابيتال انفيستي، يعني شحال غندير ليه الانفستيسمون وشحال غادي نربح في الاخر. يعني اول حاجه هي لو كابيتال انفيستي. ثاني حاجه اللي غادي تشوفها ان شاء الله في لا جيستيون فينانسيير اللي هي لي كاش فلو. هاد لي كاش فلو بلونغلي كتسمى كاش فلو وبالفرنسي كتسمى سولد دي فلو دو تريزور اندوي بار لي بروجي، يعني داكشي اللي ربحناه من البروجي ابري، داكشي اللي ربحناه العام الاول، داكشي اللي ربحناه العام الثاني الثالث الرابع حتى تكمل لا دوغي دو في دو بروجي. وكاين نيت لا دوغي دو في دو بروجي، هذاك البروجي شحال المده ديالو، واش المده ديالو 10 سنين، واش 5 سنين، واش 20 عام، يعني لو دوغي دو في دو بروجي شحال غادي يعيش هذاك المشروع ديالي. وكاينه لا فالور ريزيديال، يعني من بعد غادي يسالي البروجي غادي ندخل لي كاش فلو، غادي تسالي لا دوغي دو في دو بروجي. هذاك البروجي غادي تبقى عنده واحد القيمه اللي نقدر نبيعو بالمارشي، هذه كتسمى مثلا شريتي طوموبيل، هذيك الطوموبيل غتوز لي عندك مثلا 5 سنين، ولا غتسالي 5 سنين باقي غتبيعها بواحد لا فالور، هي غادي تنقص القيمه ديالها ولكن غتبقى عندها واحد لا فالور اللي كتسمى فالور ريزيديال. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد 4 ديال لي بارامتر، وغادي نبداو ان شاء الله غادي نبداو ان شاء الله بلو كابيتال انفيستي. ديزولي، غادي نبداو بلو كابيتال انفيستي. l'ensemble des dépenses directes et indirectes، يعني شنو هو الكابيتال انفيستي؟ يعني هذاك الكابيتال اللي درنا ليه استثمار هي المجموع ديال لي ديبونس سواء ديريكت سواء انديريكت نيسيسير على رياليزاسيون دون بروجي. اشنو داخل فيه؟ كاين داخله فيه لي بري داكيزيسيون دي بيان انكوربوريل كوربوريل اي فينانسيير، يعني داكشي اللي شريناه سواء لي ماتيريال انفورماتيك سواء لي ماتيريال اوتياج سواء اي حاجه شريناها، سواء لي ماتيريال دو بيرو سواء لي كونستركسيون سواء لي تيتر دو فالور دو بلاسمون سواء لي تي في بيش، اي حاجه شريناها باش نديرو هذاك المشروع. لي فري اكسيسوار داشا اللي داخل فيهم الترونسبور باش نجيب واحد الحاجه، مثلا جبنا سلعه من برا غادي نخلصوا الديوانه الديوان. لاميتاسيون لانستالاسيون، يعني داكشي اللي خلطناه باش ان نديرو لانستالاسيون ديال لو ماتيريال، كلشي هادشي داخل في الكابيتال انفيستي. ou augmenter des besoins de financement d'exploitation، يعني besoin de financement d'exploitation BFE ولا كيتسمى اللي قرأتو ديجا في l'analyse financière le BFR، يعني besoin de fonds de roulement ولا كيتسمى besoin de financement d'exploitation. Ce qui concerne l'augmentation des BFE d'un projet d'investissement conduit à une augmentation de l'activité et donc de BFE. La provision de cette augmentation elle est nécessaire. L'investissement initial est augmenté. Des besoins de fonds d'exploitation initial sont engagés au début du premier exercice. يعني من غادي يعطيك مثلا واحد ليكزرسيس، غادي يعطيك واحد ليكزرسيس غادي يعطيك ان لو كابيتال انيسيال ايكال، وغيعطيك ان كاين عندنا واحد لي بوزوان دو فون دو رولمون ولا besoin de financement d'exploitation. ملي غادي يعطيك هاد البوزوان دو فون دو رولمون خاص تدخلو في الكابيتال، يعني خاص يكون اونغاجي من العام الاول. يعني العام الاول خاصنا نحطو لو كابيتال اللي داخلين فيه هاد ثلاثه الحوايج، وخاصنا نحطو كذلك البوزوان دو فون دو رولمون اللي كنعرفوا البوزوان دو فون دو رولمون كيجينا من هذاك لو ستوك اللي كنشريو، يعني هذاك الفرق ما بين لو ديلي كليون وديلي فورنيسور. وفي الاخر يعني ملي كتسالى لا دوغي دو في ديال لو بروجي حنا كنسترجعوا هاد البي اف او كنسترجعوها في العام الاخر، يعني في العام الاخر غادي تدخل في لي كاش فلو. من بعد غادي تشوف هاد لي طابلو اللي كنحسبوا بهم لي كاش فلو غادي تفهموا كيفاش، حيت علاش غادي نرجعوه في الاخر، حيت هذيك لي ستوك سون ليكيدي، لي كريونس كليون سون ريكوفري اي لي ديت فورنيسور سون ريغلي. سي بون، كيفاش كنقدروا نحسبوا هاد لو كاش فلو؟ كيفاش كنحسبوا لو كاش فلو؟
il s'agit du surplus monétaire créé par les investissements par l'investissement. يعني هذاك surplus monétaire يعني دخلنا المشروع كل عام شحال كنربحوا كل عام شحال كنربحوا كيتسمى لي كاش فلو كل عام شحال كنربحوا. Conventionnellement, l'année sert de base périodique pour la mesure des biens, ce qui soit est un phénomène continu. يعني انطلاقا من العام الاول كنربحوا العام الثاني كنربحوا العام الثالث كنربحوا العام الخامس كنربحوا السادس كنربحوا. يعني هي واحد الفينومين اللي هي كونتيني كل عام وكنخرجوا بواحد الكاش فلو كنربحوا واحد لو سوربلوس. Ce surplus est mesuré sur la durée de vie de l'immobilisation acquise يعني على طول هذيك la durée de vie العام الاول الثاني الثالث. Il égale la différence entre les recettes et les dépenses induites par le projet. يعني شنو هو الفرق ما بين les recettes و les dépenses. الفرق من داكشي اللي ربحنا وداكشي اللي خسرنا. Le cash flow sont le résultat des provisions des chiffres d'affaires. حيت ملي كنقولوا la gestion financière ديما قلنا في الحصه الاولى ولا في سميتو ليبيزود الاول ان gestion financière كتخدم على لافونير. يعني كيفاش غنعرف هذيك لي روسيت ولا ديبونس راه باقي ما كاين لا ديبونس ما كاين لا روسيت باقي ما درناش كاع لانفستيسمون. يعني يلاه كنديروا واحد البيزنس بلان يعني يلاه كنشوفوا اننا خاصنا نديروا الشوا ديال سميتو ديال لانفستيسمون. يعني هذيك لو شيفر دافير وهذيك لي ديبونس سون بروفيزيونيل يعني غير كنديروا لهم التقدير ماشي ريال سون بروفيزيونيل. يعني les cash flows sont le résultat des provisions de chiffre d'affaires des différents coûts d'exploitation et des impôts. كنشوفوا شحال تقريبا ديال الشيفر دافير غادي ندخلوه شحال ديال لي كو غادي نخسرهم شحال ديال لي زامبو غادي نخلصهم. Ils sont dégagés de façon continue tout au long d'un exercice afin de simplifier les calculs باش نسهلوا عليكم les calculs on considère qu'ils sont dégagés au fin de l'exercice. كيفاش كنحسبوا هاد لي كاش فلو؟ لي كاش فلو هما لي روسيت اندوي دون بروجي moins les dépenses induites de projet. داكشي اللي دخلناه moins داكشي اللي خسرناه. يعني le produit encaissable moins les charges décaissables. اللي كنقول produit encaissable يعني واحد البرودوي بعتو ودخلت الفلوس. ملي كنقول charge décaissable يعني واحد لا شارج وخرجوا الفلوس. نعطيكم جوج ديال لي زيكزامبل باش يبان لكم. الا قلت مثلا achat de marchandises راه واحد لا شارج اللي كنخلص فيها الفلوس. انا كنخلص الفلوس باش ندير لاشا. سي بون. ليكزامبل الثاني واحد دوتاسيون دامورتيسمون هي شارج متفقين دوتاسيون دامورتيسمون هي شارج ولكن واش هي ديكيسابل واش كتخلص الفلوس راه ما كيخرجوش الفلوس راه هي شارج ولكن ني با ديكيسابل راه ما كتخلصش الفلوس. سي بون. يعني ان لو كاش فلو ايغال لي برودوي انكيسابل اللي دخلت منهم الفلوس موا لي شارج ديكيسابل راه شارج والفلوس خرجوا. سي بون. يعني نقدروا ان نقولوا لو كاش فلو هو لي كاباسيتي دو فينانسمون ديكسبلوطاسيون. سي بون. ونقدروا نقولوا ان لا كاف ديكسبلوطاسيون ايغال العمليه قلنا الكاش فلو يساوي لي ريزولطا يساوي لي كاباسيتي دو فينانسمون. يعني ان لا كاف اللي هو لي كاباسيتي دو فينانسمون ايغال كذلك لو ريزولطا نيت موان لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. يعني نقدروا نقولوا ان لو كاش فلو ايغال لو ريزولطا نيت موان لي بلس لي دوتاسيون. هنا بلس يعني نقدروا نقولوا ان الكاش فلو هو الريزولطا نيت بلس لي دوتاسيون. هذه هي العلاقه اللي كنخدموا بها. ملي كناخذوا واحد الجدول كنحاولوا نخرجوا لو ريزولطا نيت ملي كنخرجوا لو ريزولطا نيت كنزيدوا لها لي دوتاسيون دامورتيسمون وكتعطينا لو كاش فلو. سي بون. نديروا دابا واحد ليكزرسيس باش تفهموا اكثر. اكزامبل سوا اون بروجي دانفستيسمون يعني درنا واحد البروجي دانفستيسمون في واحد الماتيريال اللي تشرا ب 160 ألف درهم أوغ طاكس. 160 ألف درهم أوغ طاكس amortissable linéairement sur 5 ans. يعني la durée de vie ديال البروجي هي 5 سنين. la durée de vie ديال البروجي هي 5 سنين. وشرينا هاد الماتيريال ب 160 ألف درهم أوغ طاكس. لي تي فيا اي توتالمون ريكوبيرابل. علاش هاد لو تيرم هادي علاش هاد لو تي فيا توتالمون ريكوبيرابل؟ حيت الا كانت لو تي فيا ني با ريكوبيرابل يعني شكون اللي تحملها لانتربريز. ولكن ملي هي ريكوبيرابل واخا نديرو تي تي سي راه هذيك التي فيا غادي ترجعها لانتربريز. يعني غادي تخلصها و ابري غادي ترجعها. سي بون. حيت لانتربريز كتكون هي غير انترميديير يعني تخلصها و ابري ترجعها. ولكن هنا تي فيا توتالمون ريكوبيرابل يعني غادي نخدمو بلوغ طاكس. يكون عطانا انا لا تي فيا ني با ريكوبيرابل يعني خاصنا نخدمو هذاك البروجي دانفستيسمون تي تي سي اون تي تي سي حيت حتى تي فيا غادي نتحملوها. ولكن هنا هي ريكوبيرابل. Les provisions d'exploitation relatives à ce projet sont les suivantes. غادي نعطيوها بال1000
1000 درهم. يعني ملي كنقولوا 200 210 هي 210,000 210,000. حيت في الجيستيون فينونسيير ما بين لي بيج اللي كيطيحوا فيها الدراري كيعطيكم مثلا هنا عطاكم ان الانفستيسمون ديالنا الاول هي 160,000 وعطانا هنا لي شيفر دافير 120,000 ولكن هنا راه اون ميلي يعني 120,000 درهم 120,000 درهم. سواء كنرد هذا ال1000 سواء كنحيد هذا ال1000 وباقي كنخدم باش يكون ايموجين يعني خاصنا نرد هادشي كل يكون ايموجين. عندنا الشيفر دافير ديال العام الاول هو هذا الثاني الثالث الرابع حتى العام الخامس. عندنا لي شارج فاريابل ديال العام الاول هما هادو الثاني الثالث الرابع حتى الخامس. عندنا كذلك لي شارج فيكس اور امورتيسمون سون ايفالوي دو 44,000 درهم. ils se posent restent à ce niveau pendant les 5 ans يعني الشفر لي شارج فيكس هما 44,000 ولامبو لوطو ديالو هو 30%. الهدف ديالنا في هذا التمرين نحسبوا لي كاش فلو. باش نحسبوا لي كاش فلو كنحسبوا بهذا الطابلو. اول حاجه كنديروها هي الشيفر دافير. يعني شنو المهم من هذا الطابلو؟ خاصنا نجبدوا لو ريزولطا نيت وملي غادي نجبدوا لو ريزولطا نيت غادي نزيدوها لي دوطاسيون كما قلنا باش تعطينا لي كاش فلو. يعني الهدف حتى لهنا حنا هو نجبدوا لي ريزولطا نيت. يعني عندنا شيفر دافير يعني لي برودوي اونكيسابل لي برودوي اونكيسابل لي شيفر دافير اللي دخلاتو كل عام هما هادو. هنا خلينا كلشي ما درناش ل1000 ممكن نزيدو 1000 ولكن هاد 44,000 ديال لي شارج فيكس نخليوها 1000 ولي دوطاسيون نخليوها 32,000 ولا نخدموها هكا نحيدو 3 الاصفار ونخدموها هكا. يعني ملي غتلقى لنا 55.8 هي 55,800 سي بون. يعني لو شيفر دافير كنحطو هنا لو شيفر دافير ديالنا. هنا كنحطو لي شارج فاريابل كما عطينا في التمرين شارج فاريابل ديال العام الاول حتى العام الخامس. هنا لي شارج فيكس كيبقاو ديما فيكس اللي هي 44 كل عام حتى العام الخامس. دوطاسيون دامورتيسمون كيفاش حسبتها؟ عندنا المونطو ديال لي موبيليزاسيون هي 160 وهذيك 160 كنقسمها على 5 يعني لو دوغي دو في هي 50 وعندنا واحد الامورتيسمون اللي هي لينيير يعني كنقسموها على 5 كتعطينا 32 كل عام كنحطوه فيها 32 سي بون. ابري كنحسبوا لو ريزولطا افون امبو باش نخرجوا هذا لو ريزولطا هي كيفاش هي لو شيفر دافير موان لي شارج فاريابل موان لي شارج فيكس موان لي امورتيسمون كتعطينا لو ريزولطا افون امبو. هنا كذلك شيفر دافير موان شارج فاريابل فيكس لامورتيسمون باش تعطينا لو ريزولطا افون امبو. ملي كنحسبوا لو ريزولطا افون امبو كنحسبوا عليها ليس يعني هذا المونطو فوا 30%. هاد المونطو فوا 30%، هاد المونطو فوا 30%، هاد المونطو فوا 30%، عفوا هاد المونطو فوا 30% حتى كنخرجوا ليس. وباش نخرجوا لي ريزولطا نيت هي لو ريزولطا افون امبو موان لامبو سور لو ريزولطا. لو ريزولطا نيت هي ريزولطا افون امبو موان ليس اللي هي لامبو سور لو ريزولطا يعني 34 ناقص 10.2 باش تعطينا لو ريزولطا نيت. يعني ريزولطا افون امبو ناقص ليس تعطينا لو ريزولطا نيت. ريزولطا افون امبو ناقص ليس كتعطينا لو ريزولطا نيت سي بون. ابري هاد الريزولطا نيت باش نلقاو لو كاش فلو كنزيدو ليها لامورتيسمون يعني كنديرو 23.8 زائد 32 يعني دوطاسيون ديال لامورتيسمون وكتعطينا 55.8. لا ريزولطا نيت زائد لامورتيسمون يعني 32,000 باش عطينا 62.8. هكا كنحسبوا لي كاش فلو. واللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه ما فهمهاش يحط لنا كومونتير ولا يتواصل معنا في لاباج حنا معاك حنا راه الاشاره ديالكم. دابا نشوفوا لا دوغي دو في دو بروجي يعني البارامتر الثالث. بالنسبه لا دوغي دو في دو بروجي راه باينه يعني كل بروجي دو في كل بروجي دانفستيسمون عنده واحد لا دوغي دو في اللي هي كتكون نيت هذيك لا دوغي دو في دو لامورتيسمون. يعني ملي كنقول لنا ان لي ماتيريال امورتيسور يعني لا دوغي دو في ديال هذاك البروجي هي ديك لا دوغي دو في ديال هذيك لامورتيسمون كيكونوا بحال يعني هي باينه هذيك المده اللي كيدوزها المشروع ديك المده اللي كيدوزها عندنا المشروع. اخر حاجه اللي هي لا فالور ريزيديال. بالنسبه لهاد لا فالور ريزيديال à la fin de la durée de vie les biens ont une valeur résiduelle. Cette valeur est prendre en compte pour le choix de projet يعني كناخذوها بعين الاعتبار باش نختاروا واحد البروجي. نعطيكم اكزومبل. انت مثلا شريتي طوموبيل هذيك الطوموبيل بغيتي دوز عندك 5 سنين كتشري طوموبيل مثلا ب 40 مليون ولا ب 30 مليون ولا ب 50 مليون شي طوموبيله زوينه كتشري طوموبيل ديالك كتخدم بها 5 سنين يعني ملي دوز بها 50 هذاك البروج ديالك انك دير طوموبيله سالات ولكن هذيك الطوموبيله باقي عندها واحد لا فالور باقي عندها واحد القيمه في السوق
سواء 10 مليون سواء 12 مليون، يعني عندها واحد لا فالور. تكون حتى 2 المليون راه باقي عندها واحد لا فالور. هذيك لا فالور ديال الاخر اللي باقي في الطوموبيل كتسمى فالور ريزيديال، كناخذوها بعين الاعتبار باش نديرو لو شوا ديال واحد البروجي. حيت الا كانت لا فالور ريزيديال كبيره نخسروا هذاك البروجي، كانت لا فالور ريزيديال ميته في الاخر كنحاولوا امبوندونيو هذا البروجي. سي بون. il est égal la valeur finale nette d'impôt sur la plus-value. Sur هذيك le plus-value elle doit être ajoutée au cash flow de dernière année de projet. يعني مثلا اللي كنا كنحسبوا دابا هذا في هذاك الطابلو ديال لي كاش فلو، ما جاش شي بالور اللي كنحسبوا في لي كاش فلو. كون عندنا مثلا هنايا فهاد واحد لا فالور ريزيديال غادي نزيدوها لهاد لا كاش فلو. كون عندنا واحد لا فالور ريزيديال غادي نزيدوها لهاد لا كاش فلو الاخر اللي كاين عندنا في الطابلو. هذيك هي الجمله، المعنى ديال الجمله الاخرى. غنكونوا سالينا هذا الابيزود الثالث ديال لا جيستيون فينانسيير، ونتلاقى ان شاء الله في الفيديو الجاي. الا استفدتي في هذا الفيديو ما تبخلش على صحابك وبارطاجي معاهم نتوما يستافدوا، وما تبخلش على راسك ودير ابوني باش ان شاء الله تشوف ليبيزود نيميرو 4 ديال لا جيستيون فينانسيير. بون كوراج، كنتمنى انكم استفدتوا معنا، وما تنساوش حتى نتوما تدعمونا بواحد لايك، يعني لايك اللي هو جيم كليك بسيط بالنسبه ليك، ولكن يكون دعم كبير بالنسبه لاشين وليكيب حنا معاك. المهم كنتمنى لكم التوفيق، بون كوراج، الله يعاونكم.